يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال، قد غبت وإلي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة على قناة شهوات بالنساء. رمضان مبارك كريم. ضمن سلسلة الوصفات الرمضانية اليوم إن شاء الله غنقدموا مع بعضياتنا أو غنحضروا مع بعضياتنا بسيطلات ديال الحوت اللي تيجيو أكثر من رائعين، وانا أكيدة إلى جربتوهم غينالوا الإعجاب ديالكم وغتولي هاد الطريقة هي المعتمدة عندكم إن شاء الله. ما غنقولش لكم ساهلين سريعين التحضير، كيف ما تنعرفوا كاملين بسيطلات الحوت فيهم شويه ديال الخدمه. خليكم معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. فالتحضير الشرموله غادي نحتاج واحد الكينه ديال المعدنوس، غادي نضيف له 8 ضروس ديال الثومه محكوكين، معلقه كبيره ديال العطريه ديال بسطيله الحوت، وغادي نضيف معلقه كبيره ديال عطريه الكروفيت. هذه راه هي متوفره عند العطاره تعطي واحد البنه خاصه. معلقه صغيره ديال الحار، القليل من البزار، ومعلقه صغيره عامره ديال البابريكا او التحميره، معلقه صغيره ديال السكينجبير، وغنضيف معلقه صغيره ديال الثومه فود، ومعلقه صغيره ديال البصله فود. هادو تا هما يعطيو واحد البنه خطيره ولذيذه بزاف. وغادي نضيف 3 معالق كبار ديال الصوجه، وجوج معالق كبار ديال لاصوص نيوكمان، واخر حاجه 4 معالق كبار ديال عصير حامضه. صافي هنا غنبدا نخلط التشرميله مزيان. بالنسبه للتشرميله الا تبعتوا هاد المقادير وهادشي كامل اللي قلت لكم بطريقه مضبوطه ما غتحتاجوا لا ضمات البنه لا حتى شي حاجه، تتجي بنينه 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 بزاف. والملحه هي اخر حاجه حتى تذوقوا التشرميله. الا كانت محتاجه شويه الملحه ضيفوا الملحه. وغادي نضيف واحد المعلقه واحده اخرى ديال السيترون غير باش نجري شويه التشرميل. فبالنسبه للقشور ديال الكروفيت احتفظت بهم وغسلتهم مزيان، غنضيف لهم واحد الكميه ديال الماء وغادي نخليهم يغلاو مزيان. هنا عندي السمك الابيض، عندي حوته كولا فيها كيلو، درت لها عصرت على شويه الحامض ودرت لها هكذا التشرميله، وغادي ندخلها الفران على عافيه تكون مجهده، وغنشعل عليها من الفوق والتحت باش تطيب وما تطلقش لينا الماء ديالها. هنا غادي نضيف طرف ديال الزبده، شويه ديال الزويته بلديه وزيت المائده، وغادي نخليهم حتى يذوبوا مع بعضياتهم. من بعد غادي نضيف الكروفيت ومعلقه من الشرموله، معلقه حتى لجوج معالق من الشرموله. العافيه خصها تكون مجهده باش داك الكروفيت ما يطلقش لينا الماء ديالو، او بمعنى اصح ما يطلقش العصاره ديالو.
والعافية تكون مجهدة باش الكروفيت ما يصغرش الحجم ديالو. من بعد ما غادي يطيب لينا الكروفيت غادي نهزو وغادي نصفيه كيف ما واضح في الصورة، وغادي نحتفظ بداك الليدام اللي غادي يطلق. من بعد ما غلى لينا الماء اللي وضعنا فيه قشور الكروفيت، صفيتو حيدت القشور الكروفيت ورجعت الماء للطنجرة، وغادي نضيف له الكالامار اللي غادي نخليه واحد 10 مينوت يتسلق، ما تفوتوش فيه 10 دقائق لان سينو الكروفيت تولي بحال المسكه، ف10 دقائق كافيه باش يتسلق فيها. فمن بعد ما دازت 10 دقائق هزيت الكالامار حيدته، والماء ضفتلو 3 مكعبات ديال الفيرميسيل بالروز. نفس الطنجرة اللي درت فيها الكروفيت دابا غادي ندير فيها طريف ديال الزبده، زبيته بلديه وزيت مائده، وغادي نخليهم يذوبوا. ومن بعد غادي نضيف لهم الكالامار مع معلقه كبيره ديال التشرميله. فالكالامار حتى هو غادي نحتفظ بالليدام ديالو، غادي نضيفو على الليدام ديال الكروفيت. هنا عاوتاني غندير نفس العمليه، معلقه طريف ديال الزبده، زبيته بلديه، زيت مائده. هنا عندي الشامبينيون المعلب قطعته طريفات، والشامبينيون نوار من بعد ما خويت عليه الماء غليان وغسلته مزيان وقطعته طريفات. غادي نضيف لهم الفيرميسيل ديال الروز حتى هي من بعد ما صفيتها وقطعتها غير بالمقص. وهنا غادي نضيف حتى هي معلقه كبيره ديال الشرموله، وغنضيف لها داك الليدام ديال الكروفيت والكالامار، انه تا هو تعطيها واحد البنه غزاله بزاف. وغنضيف واحد المعلقه صغيره ديال الحار او ديال الهريس. ومن بعد غادي نضيف لهم داك الكروفيت والكالامار والسمك الابيض اللي قطعته طريفات كبار، غادي نضيفو ليه، وغادي نخلط كل شيء مزيان. بالنسبه للبسيطلات فغادي نحتاج لواحد هذه تنديرها تجي بها غزاله، تندهن بها الورقه تجي الورقه مقرمشه وبنينه. تندير واحد شويه ديال الزيت، تنضيف لها معلقه صغيره ديال البابريكا، معلقه صغيره ديال الثومه بودر، بصيله بودر، ورويس معلقه ديال الهريسه، وتنخلطها مزيان. وهذه هي اللي باش تنجمع بها البسيطلات او البصيله، وتجي مقرمشه وبنينه بزاف. هنا نخليكم معايا تشوفوا الطريقه ديال طويان البسيطله. كيف ما تنعرفوا كاملين الجهه الرطبه هي اللي تنديروا من التحت. من بعد ما تندهن الورقه تنزل الحشوه الكروفيت الفيرميسيل الكالامار، وتنضيف لهم الفرماج. عندي هنا الفرماج الموتزاريلا مخفوقه، وضفت لها شويه ديال الفرماج ادام او فرماج احمر مخفوق باش يعطيها حتى هو واحد البنه. صافي هنا تنجمع الورقه وتنحاول نسقها. بالنسبة للفران غادي ندخلهم على درجة حرارة 180 درجة يطيبوا من التحت ومن الفوق، ومن بعد غادي نقدمهم.
نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وفرجه ممتعه والى اللقاء.